السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وصلت لنا أيضا جاردينيا، شوفوا ما شاء الله هاي الجاردينيا وصل لنا ياس حجميا، هذا حجم وبعد عندنا حجم أكبر من عنده. وصلت لنا أيضا ملكة الليل، شوفوا ما شاء الله. فرشاة البطل وصلت لنا موجودة عندنا، شوفوا ما شاء الله هاي فرشة البطل. عندنا ياس هذا الحجم الثاني أعلى من هذاك موجود. القلم طوز موجود عندنا. الجور السلطاني العراقي موجود عندنا. الازدام موجود، هذا هم عندنا خير من الله كمية. اخوان هنا عندنا الفتنة هم موجودة، هم وصلت لنا اليوم. وعندنا هنا بتيوني الصحراء، شوفوا ما شاء الله. بخور عندنا. الجهنمي القزمي موجود. الياسمين الازرق موجود. الطماطم الكرزية موجودة. المرجان موجود عندنا. فلفل ايضا موجود، هذا الفلفل شوفوا ما شاء الله. زيتون هذا عندنا موجود. كاريزيا موجودة عندنا. دمعة الطفل موجودة. كليل الجبل موجود عندنا. تين موجود، هذا الجهنمي المتسلق. عين البزون موجودة هاي، شوفوا ما شاء الله عين البزون هاي. ورد الصباح موجود. الجعفري او القطيفي هم موجودة عندنا، هاي ما شاء الله شوفوه. هاي بتوني الصحراء اللون البنفسجي. الجهنمي القزمي هذا موجود عندنا. شوكة المسيح لونين الابيض والاحمر موجود عندنا. المينا موجودة. الياس الكوفية، هذا الياس الكوفية، الياس الاجنبي هذا هم موجود عندنا. حنة الفاو موجودة. الرازق العراقي موجود عندنا، والسوري هم موجود عندنا. دم العاشق موجود. اخوان هنا وصل لنا السدر التفاحي، شوفوا ما شاء الله. شوفوا الحجم مالته تقريبا 4 متر 3 متر اي شيء. وصلت لنا الببايه. ورد المساء موجود عندنا. شجرة مكة موجودة هم هاي هنا. الياسمين الأحمر موجود هذا، شوفوا ما شاء الله. وصل لنا أيضا الرمان، هذا الرمان شوفوا ما شاء الله، حتى مزهر هذا الرمان هسه، وبعد شوفوا الأزهار مالته. هذا الياسمين الأحمر شوفوا ما شاء الله. رضاصقي موجود، كل شيء موجود. توفرن اليوم تاريخ 12/10/2025 مشتل الخصيب. حياكم الله. ما شاء الله المشتل ماكو مكان ندوس بيه، نترس ترس. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، لا تنسونا لايك والاشتراك. وهذا مصطفى يقول ببلاش، وحسن هم يقول جوا السوق. يلا ان شاء الله يعجبكم الفيديو، لا تنسونا لايك والاشتراك بالقناة. في امان الله.